السلام عليكم. اليوم ان شاء الله باش نحكيو على les pédales électroniques. المرة اللي فاتت حكينا على les pédales électromécaniques، اليوم ان شاء الله باش نحكيو على les pédales électroniques. Limites des détecteurs électromécaniques. المرة اللي فاتت قلنا les détecteurs électromécaniques ما نجموش نفوتوا بهم 200 كيلومتر في الساعه، خاطر ثما contact mécanique، يعني كل مرة ال boudin تاع ال train يتعدى يضرب في ال bras، يهبطوا. Voilà، قلنا voilà، du coup ثما contact mécanique، معناها نجمو نتصوروا اللي فوق 200 في الساعة الضربة هذيك نتاع ال boudin على ال bras معناها تكون عنيفة برشا. Du coup على هذاك فوق 200 كيلومتر في الساعة ما عادش نستعملوا les pédales électromécaniques. هذه الحاجة الاولى. كي نخافوا من les actes de malveillance، معناها انه بشر يهبط على السكة ينزلنا على les bras، يجي واحد مثلا بساقه. كي نخافوا من les actes de malveillance نحطوا les pédales électroniques. وبلايص فيهم l'enneigement fréquent، بلايص ديما يصب فيهم الثلج، نخافوا لا la pédale تجمد ولا ال bras نتاعها يجمد، نحطوا les pédales électroniques. Du coup شنو هما les avantages معناها نتاع les pédales électroniques par rapport aux pédales électromécaniques؟ Déjà نجمو نشوفوا في ال vitesse، vitesse نجمو يخدموا حتى ل 360 كيلومتر heure، معناها نجمو نقولوا ما فماش limite. Juste معناها تذكير صغير، اسرع ترانات في العالم يمشيو على السكة من الحديد يجيو 350 كيلومتر في الساعة، راهو معناها ما فماش ترانات فوق 350 كيلومتر في الساعة في العالم يمشيو على السكة وعجالي من الحديد، معناها نحكيو على معناها train conventionnel، معناها ال train العادي. بعد هذوك les trains sustentation magnétique حاجة أخرى. Absence d'usure puisque ما فماش قطايع تتحرك، خاطر في les pédales électroniques détection تصير à distance، العجلة معناها تصير détection تاعها à distance، ماهوش كيما في les pédales électromécaniques معناها ثما حاجة تتحرك، un bras و mécanisme وكل شيء، لا. Du coup absence d'usure، du coup كيف فما absence d'usure، du coup maintenance très réduite، خاطر puisque ما فماش قطايع تتحرك la maintenance باش تكون réduite. و elle fonctionne حتى كان la pédale elle est recouverte de verglas، معناها حتى كان ال pédale يبدا فوقها جليد مش ثلج، معناها تبدا فوقها جليد، ولا حتى كان تبدا مدفونة تحت الرمل ولا تحت التراب، ديما تخدم، ديما elle détecte، خاطر هي en fait elle émet un champ magnétique. هذا شفناه المرة اللي فاتت. عندنا deux informations يعني délivrées par les détecteurs: يا اما information négative، يعني كي ال train يتعدى يقص l'alimentation على un circuit، يعني مثال la chute du relais، يعني كيما ال relais d'annonce في les passages à niveau، l'annonce نتاع les passages à niveau هكاك، c'est un relais، وقت اللي ال train يتعدى يقص عليه l'alimentation، ال relais يكون alimenté تتقص عليه l'alimentation. ثم l'information positive، بالعكس، كي ال train يتعدى ي alimenter ال relais، كيما في ال réarmement des passages à niveau وكيما في مثلا في ال destruction des itinéraires. هذا شفناه زاد المرة اللي فاتت في les pédales électromécaniques. باهي، عندنا trois montages في les pédales électroniques: négatif orienté، positif simple و positif orienté. باهي، هنا في les pédales électroniques ما نحكيوش على ال fléchage، ما نقولوش fléché à droite ولا fléché à gauche ولا fléché à droite et à gauche، نقولوا plutôt orienté. علاش orienté؟ خاطر هو في الحقيقة تنشوفوا en fait عندنا deux têtes de lecture، deux têtes de lecture كيما هذه، واحدة تتحط على الحديدة هذه والاخرى تتحط على الحديدة الاخرى en face، مقابل. En fait selon l'ordre، en fait هما deux têtes de lecture في المنظر كي بعضهم، اما في la fréquence اللي يخرجوهم مش كي بعضهم. واحدة تخرج اسم واحدة اسمها D 50 تخرج une fréquence 50 كيلو هرتز، الاخرى اسمها D 39 تخرج une fréquence 39 كيلو هرتز. En fait selon l'ordre اللي يتحطوا فيهم، خاطر هما en fait كيما قلنا يتحطوا مقابلين بعضهم، لكن مقابلين بعضهم décalés، بيناتهم 15 سنتي، يعني نبعدوا 15 سنتي ونجيو نحطوا الاخرى مقابلينها، ما همش بالضبط مقابلين بعضهم، مقابلين بعضهم بيناتهم 15 سنتي. يعني en fait selon l'ordre اللي هما يتحطوا فيهم نتحصلوا على l'orientation. مثال négatif orienté، كان نحبوا ن orienter وها droite عندنا sens نحطوا فيه les têtes de lecture، نحبوا ن orienter وها gauche عندنا sens نحطوا فيه les têtes de lecture. ماهيش كيما les pédales électromécaniques، معناها ال fléchage نتاعهم يجي من ال constructeur هكاك، تجي fléchée droite ما تنجمش تبدلها. لا، les pédales électroniques احنا نعملوا كيما نقولوا ال fléchage اللي نحبوا عليه، لكن في ال électronique ما عادش نقولوا fléchage، نقولوا orientation. عندنا négatif orienté، négatif يعني قص l'alimentation وقت اللي ال train يتعدى، orienté يعني détecter sens واحد، يا اما نعملوها orientée droite يا اما orientée gauche. ما ثماش في ال électronique orienté في les deux sens كيما عندنا في ال électromécanique، double fléchage ما عندناش منه في ال négatif. Positif simple، positif simple كيما في ال électromécanique، positif يعني كي ال train يتعدى ي alimenter circuit، simple. هو l'équivalent نتاعو في l'électromécanique هو ال non orienté، يعني détecte les deux sens، ماشي هكا ولا ماشي هكا، ي détecte les deux sens. وعندنا ال positif orienté، يعني ي alimenter ال circuit وقت اللي ال train يتعدى، orienté يعني ي distingue ال sens، يعني يا اما droite يا اما gauche، اما مش les deux sens. ان شاء الله تكون الفكره واضحه. يعني l'orienté هي كيما ال fléchage، لكن l'orientation في les pédales électroniques احنا احرار نجمو نعملوها كيما نحبوا، selon l'ordre كيفاش نحطوا les têtes de lecture. Du coup هذم les têtes de lecture كيما نقولوا هما يبداو زوز، واحده D 50 50 كيلو هرتز، الاخرى D 39 39 كيلو هرتز، مقابلين بعضهم، décalés ب 15 سنتيمتر. باهي، كيما قلنا عندنا trois montages في les pédales électroniques، باش تو ان شاء الله باش نفصلوا معناها بال montage. Les trois montages عندهم نفس ال structure، نفس ال structure، يعني ديما نلقاو deux têtes de lecture، كيما قلنا deux têtes de lecture. ها juste نحب نفكر حاجه، انه راهي détection تصير à distance، معناها ال boudin كي يتعدى ما يمسش راهو في la tête de lecture. راهي هي la tête de lecture elle émet un champ magnétique، وهي هكا elle émet un champ magnétique. كي عجله ال train تتعدى، en fait ال signal يضعف برشا، ال signal اللي هي elle émet معناها، فهمتني؟ وعندنا زوز وحايد كيما قلنا، واحده elle émet un champ magnétique ال fréquence نتاعو 50 كيلو هرتز، الاخرى ال fréquence نتاعو 39 كيلو هرتز. Elle émet en fait un champ magnétique. En fait ال boudin ما يمسش فيها، معناها بعيد يتعدى. على ذاك قلنا détection تصير à distance، معناها حتى تتغطى بالثلج ولا تتغطى بالرمل ولا بالتراب، تقعد ديما ال champ magnétique يتعدى. ال champ magnétique هذا ي détecter en fait العجله نتاع ال train خاطرها بالحديد. معناها les têtes de lecture هذوما en fait elles sont sensibles en fait لاي structure بالحديد تتعدى فوقهم. معناها حتى كان مثلا exemple عجله نتاع بسكليت تتعدى مثلا، تنجم ت perturber ال fonctionnement نتاعهم وتنجم تغلط وتظنها عجله نتاع train. معناها en fait elles sont sensibles لاي objet métallique يتعدى بحذاهم. معناها اما الباقي الكل ما ياثرش فيهم، تبدا مغطيه ثلج ولا رمل ما تقعد تخدم لاباس عليها. باهي، عندنا trois montages كيما قلنا. Les trois montages عندهم تقريبا نفس ال typologie، يعني هكا نفس عندنا deux têtes de lecture محطوطين في السكه هذم. هذه السكه نتاعنا، deux têtes de lecture محطوطين في السكه، مربوطين ال deux boîtes de jonction. عندنا deux boîtes de jonction كيما هكا يبداو محطوطين بجنب السكه، يبداو مسكرين في تسمى une SVM، يعني صندوق حديد، يبداو بجنب السكه. كل tête de lecture عندها كابل يمشي لل boîte de jonction، وبعد من la boîte de jonction ندخلوا لل centre. ال centre كان ديما تلاحظوا ديما بحذا les pédales électroniques ديما ثم خزانه حديد تبدا، هذاك ال centre نتاعنا. ال centre نتاعنا تبدا في وسطو un bloc de traitement يشبه لهكا. هذا ال bloc de traitement هو اللي باش il va traiter les informations اللي جايين من les têtes de lecture، ها ومن بعد عندنا ال relais اللي نحكيو عليه. باهي، تو ال typologie تقريبا هي نفسها في les trois montages. باهي، déjà نجمو نلاحظوا في الفرق انه déjà les pédales électroniques معناها l'installation نتاعهم elle est beaucoup plus onéreuse. معناها نجمو نشوف اللي ثم اكثر حاجات محطوطين بحذا السكه وكل شيء، un centre de signalisation اللي كيما قلت لكم هو خزانه حديد في وسط حاجات électroniques وكل شيء. معناها نجمو نشوفوا اللي ب les pédales électroniques déjà معناها الامور تعقدت اكثر شويه. و d'ailleurs معناها على فكره في تونس راهو les pédales électroniques مستعملين اكثر بياسر من les pédales électromécaniques. مكثر مثلا les passages à niveau في تونس l'annonce مخدومه ب les pédales électroniques. Juste هذايا قوس معناها. Voilà. باهي، du coup اش قلنا؟ قلنا عندنا deux têtes de lecture، واحده 50 كيلو هرتز والاخرى 39 كيلو هرتز. في ال négatif orienté، ال bloc de traitement يتسمى زاد bloc de traitement négatif orienté، معناه معمول لل négatif orienté. باهي، في ال négatif orienté ال sens كيفاش نعملوه؟ كان نحبوا مثال نعملوا كيما هنا، ال sens هذا هو ال sens actif، نحبوا هذا نعملوا ال sens actif خاطر ال passage à niveau نتاعي من هنا على اليمين مثلا، نحطوا D 50 قبل D 39، كيما قلنا بيناتهم 15 سنتيمتر. كان مثال نحب نعمل sens actif هو ال sens الاخر، suffit juste نقلب l'ordre، يعني تولي كان نحب نعمل ال sens actif هو العكس، معناها ال flèche ماشي على اليسار، نولي نعكس، تولي الاولى هي D 50 وهذه D 39. يعني en fait selon ال sens اللي نحطوا فيه، يعني سهله برشا. كان ال train تعدى عرضته D 50 قبل، tête de lecture D 50 قبل، وبعد tête de lecture D 39 قبل، راهو هذا ال sens actif نتاعي راهو يكون هكا. ما نعرفش كان واضحه الفكره. مثال نعاودوا نرجعوا l'exemple نتاعنا اللي في التصوير. هذا ال sens actif نتاعي، يتعدى ال train، D 50 détecter ال présence نتاع عجله ال train، بعدها D 39. ال bloc de traitement يعرف اللي ال sens هذا هو ال sens اللي. Il lui concerne, معناها هذا ال sens اللي هو حاجته بيه. Du coup باش يقص l'alimentation على ال relais، ما عادش باش يخليها alimentée. مازلنا في نفس l'exemple نتاع ال flèche هذا. تو نتصوروا مع نفس ال flèche هذا، train جاي هك، عرضته D 39 من الاول، من بعد D 50. ال bloc de traitement ياخذها المعلومه ويقول اه هذا ماهوش ال sens اللي انا حاجتي بيه، هاي ال relais نخليها alimentée. ما تنساوش نحكيو على négatif، معناها ال relais في العادي alimentée، ووقت اللي ال train يتعدى في ال sens اللي احنا حاجتنا بيه يقص عليه l'alimentation. هذه هي ال définition تاع négatif orienté كما قلت لكم، يعني l'ordre هو D 50 D 39. باهي، معناها ان شاء الله تكون واضحه الفكره. ال D 50 détecter عجله ال train، بعدها ال D 39، ال bloc de traitement يعرف اللي ثم ال train جاي في ال sens concerné، يطيح ال relais d'annonce. بالعكس، D 39 D 50، ال bloc de traitement يعرف اللي ماهوش ال sens concerné، يخلي ال relais alimenté. باهي، يقول القائل كان مثلا هكا نتصوروا، نجموا نتصوروا une seule tête de lecture قرات، مثال D 50 برك قرات اللي ثم عجله ال train، ولا D 39 برك، ما قراوش الزوز. يقول قائل معناها صارت perturbation، ما نعرفش، تعدى ال train و une seule tête de lecture قرات. نتصوروا، رغم اللي هي حاجه normalement مستحيله. Par sécurité في ال montage négatif، par sécurité، حتى كان une seule tête de lecture تقرا عجله ال train، يطيح لنا ال relais. معناها حتى كان ال train تعدى في ال sens اللي ماهوش concerné و une seule tête de lecture هكا هو قرات عجله ال train، يقص لنا l'alimentation، معناها par sécurité. يعني كيما نقولوا هو يقص l'alimentation على ال relais كي تصير D 50 D 39، وحتى كي يصير الشك، معناها انه une seule tête de lecture هكا هو بعثت له l'information، لل sécurité يقص له زاد l'alimentation. Par contre كان صارت D 39 D 50، يخلي ال relais alimenté. ان شاء الله تكون الفكره واضحه نتاع ال montage négatif orienté. تو باش نتعداو لل montage positif simple اللي هو اسهل مونتاج. باهي، في المونتاج هذا نستعمل bloc de traitement positif. En fait, le bloc de traitement positif هو نفسه يعمل positif simple، positif orienté. في ال négatif ما عندناش négatif simple، في les pédales électroniques ما عندناش négatif simple، كان في ال positif عندنا simple. Simple يعني في les deux sens يديتكتي، ال train جاي هكا ولا ال train جاي هكا، ياليمونتي ال relais. بالعكس هنا ياليمونتي ال relais، ال relais ماهوش alimenté ياليمونتيه. هنا بالعكس، montage positif، يعني هنا هذا كيما نقولوا ال logique العادي اللي احنا مستانسين به كل يوم. تتعدى، يعني كيما نقولوا تتعدى تاليمونتي relais، كيما exemple تدخل في البيت ظلمه، تنزل على الفلسه تاليمونتي لامبوبه. هذا هو ال montage positif. هذا نستعملوه لل réarmement، باش نعاودوا المقص مثال، نعاودوا نحلوه بعد ما كان مسكر. الفرق بين ال montage positif simple وال montage positif orienté juste ثما shunt في وسط ال bloc de traitement. يصير كي نعملوا shunt يولي positif simple، كي shunt ما نعملوهش يولي positif orienté. و bien sûr l'orientation تصير كيما قلنا selon les têtes de lecture، معناها كيفاش l'ordre نتاعهم يصير. باهي، في ال positif عندنا deux différences par rapport لل négatif، deux différences. ال différence هو ال bloc de traitement ماهوش نفسه، الاخر اسمه bloc de traitement négatif، هذا bloc de traitement positif. والفرق الثاني هو l'ordre نتاع les têtes de lecture. في ال négatif orienté، ال sens actif هو 50 39، D 50 D 39. في ال positif orienté بالعكس، ال sens actif هو ال D 39 نحطوها من قبل و D 50 بعدها تجي. يعني كي ال train تصير ال lecture نتاع العجله D 39، بعد ال D 50 تقرا عجله ال train، ال relais يولي alimenté. بالعكس ما يصير له حتى شيء. و bien sûr في ال positif simple ما فما حتى ordre، معناها D 39 D 50 relais alimenté، D 50 D 39 relais alimenté. يعني ال train يمشي هكا ولا ال train يمشي هكا، تصير لنا excitation تاع ال relais مهما كان ال sens، ما فما حتى فرق. لكن ديما نرجعوا في les trois montages، ال typologie تقريبا هي نفسها: deux têtes de lecture، deux boîtes de jonction محطوطين بجنب السكه، و centre de signalisation اللي هو خزانه حديد تبدا محطوطه بجنب السكه فيها ال bloc de traitement وال relais de signalisation. ال montage positif orienté كما قلنا، D 39 بعدها D 50، relais alimenté. العكس، D 50 D 39، ما عندنا حتى alimentation تاع ال relais. باهي، يقول القائل كان تصير la lecture معناها على une seule tête. مقبليك في ال négatif orienté قلنا كان تصير ال lecture على une seule tête، بحكم انه ال négatif نستعملوه ل des fonctions de sécurité، مثل annonce de passage à niveau، مثل حاجه فيها sécurité. ديما الحاجات نتاع ال sécurité نستعملوا فيهم des montages اللي logique négatif. مثلا كي ال train يتعدى يقص l'alimentation على ال relais d'annonce. قلنا مقبليك في ال négatif orienté كي تصير lecture معناها ال tête برك تقرا عجله ال train ال relais يكون alimenté نقصوا عليه l'alimentation خاطر نجم يكون هذاك ال train ماشي للمقص معناها خاطر كي تصير lecture على tête واحده معناها صارت ال détection تاع ال train ما نعرفوش ال sens اناهو. Du coup في ال montage négatif كيما نقولوا ما نقمروش l'alimentation تتقص حتى كان lecture صارت على tête برك. في ال montage positif orienté بحكم انه ال montage positif ما نستعملوش الحاجات نتاع sécurité نستعملو مثلا ال réarmement ها نستعملو مثلا ال destruction des itinéraires معناها passage à niveau ما تصيرلوش réarmement ماهيش حاجه contraire لل sécurité اما passage à niveau ما تصيرلوش annonce حاجه contraire لل sécurité. Du coup على هذاك في ال montage positif orienté حتى كان ال lecture تصير لنا على tête برك ال relais يكون ماهوش alimenté يبقى ماهوش alimenté ما يصيرش معناها changement d'état logique ماهوش كيما في ال négatif orienté حتى tête برك تقرا لنا عجله ال train يصير changement de logique يكون يصير changement d'état logique معناها يكون ال relais alimenté يولي ما عادش alimenté. في ال positif لا تصير لنا ال lecture على une seule tête يقعد ال relais ماهوش ال relais كان ماهوش alimenté يقعد ماهوش alimenté. ان شاء الله يكونوا les trois montages واضحين وان شاء الله تكون الفكره وصلتكم. حاسيلو نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد نحكيو فيه على موضوع اخر في les passages à niveau. السلام عليكم ورحمه الله.